هاي الطفل الصغير. الأدوات عنا اللي هو زيت خروع وزيت سمسم. هاي زيت خروع وزيت السمسم، وفي عنا مكوى زي ما احنا شايفين، هنعرف ليش، وفي عنا فوطة صغيرة. الآن هنبدأ اللي هو عملية دهان صدر الطفل وظهره بزيت الخروع. شوفين كيف الكحة عند الطفلة. ناخد كمية من زيت الخروع في الإيد وندهن صدر الطفل من الداخل من عند الرقبة زي ما احنا شايفين كيف الأمور بتتم. ندهن كويس عشان زيت الخروع يدخل بجسمه. كمان شوي عشان ظهره. يلا نشوف كيف نلف على ظهر الطفل كل جسمه بنلفه، نسوق له كل جسمه بزيت الخروع من قدام ومن ورا زي ما احنا شايفين. نرجعه. الآن بنجيب الشريطة الفوطة زي ما احنا شايفينها وندفيها بالمكوى. ندفي الشريطة على الشريطة، نجيب المكوى وندفيها بشكل جيد، خليها تدفى يعني تصير حرارتها 40 درجة يقدر يتحملها الطفل. وبعدين بناخد الشريطة وبنحطها الرجل على صدر الطفل. ناخد الشريطة وبنحطها على صدر الطفل من جوا من الداخل عشان تضلها محافظة على الحرارة داخل جسم الطفل. تماما بنغطيه كويس، بنلبسها كويس ونثبت الفوطة اللي احنا كوناها عشان تضل دافية. الخطوة الثانية بعد هيك اللي هو ايش؟ زيت السمسم. نشرب الطفل الصغير ملعقة صغيرة من زيت السمسم. طبعا الطفل الموجود عندنا 3 أشهر فما فوق. الطفل نخليه شوي